نرفض قاطع ونرفض الاعتذار مالته، وندعو رئيس اللجنه الامنيه الاستاذ محافظ اسعد العيداني بالدعوه لاقاله قائد شرطه البصره، كما ندعو رئيس الوزراء. يعني احنا نستغرب رئيس الوزراء وضع ارقام هواتف، وضع ايميلات اللي يشوف او يسمع بانتهاكات حقوق الانسان بجرائم داخل مراكز الشرطه او الاجرام يبلغ عنها. اليوم نقول له هذا قائد شرطه البصره هو اليوم يجتمع بالضباط الامنيين ويؤمر بهذه بالتحقيق وانتزاعها بشكل عام. واحنا عندنا امثله كثيره، يعني الكثير من القضايا اللي هي مرت خلال ايام او خلال اعوام في السنوات الاخيره، نشوف انه كثير من المتهمين تنزع الاعترافات من عندهم بشكل قسري، وبعضهم يموت داخل المعتقل وبعدين يؤخذ الى المستشفى ويعني يصير في سيناريو معين. حقيقه هذه الانتهاكات يجب ان تتوقف. اهل البصره عليهم ان يقفون وقفه جاده بهذا الجانب. ندعو البرلمانيين اليوم اللي انتم تدعون انفسكم ممثلين عن الشعب، انتم اليوم 25 برلماني تمثلون البصره، كان الاجدى بكم ان تقفون اليوم هنا ويكون لكم صوت. ويعني من المعيب اليوم انه تسمع قضيه امنيه اشتهرت على مستوى العراق، واليوم برلمانيين من خارج المحافظه يتواصلون معنا، وما شفنا تواصل من اعضاء البرلمانيين ما عدا عضو برلمان واحد اللي هو الاستاذ عدنان الجابري، مشكور على هذا الموقف يعني. واليوم عنده ممثل ويانا الاستاذ محمد داخل هذا المؤتمر. حقيقة احنا اليوم ندعو الجميع ان يقف موقف جاد باتجاه هذا الفعل، وندعو الى الافراج واطلاق سراح العميد محمد ناصر السعدون. وحقيقة هو موقف وما كان موقف شخصي، ولا هو رجل رئيس قسم المدينة ويعني، لكن نخوته وغيرته على اهله وعلى ناسه وعلى اهل البصره منعته من انه يتصرف تصرف خارج الاطار الصحيح وخارج حقوق الانسان وخارج قضايا اللي هي القضايا الحقيقيه الصحيحه اللي تخدم المواطن. حقيقه وزير الداخليه اليوم وزير الداخليه مدعو الى التحقيق بهذه القضيه، رئيس وزراء، النواب جميعا. هذا باختصار شديد. محمد عقيل السعدون، السياسي المستقل والناشط المدني. شكرا.